واحد الوقت البطاطا كانت في السوق وخنية، بطاطا كانت رخيصة، زمان كانت مرمية وكانت فطور سوالية، بصح دوك في النعم وما نشوفوها، والله حرام. شحال نحب la purée، jamais كليت الطعام بلا بطاطا، على جال بطاطا العشيق طلقني، ما يحشموش كيلو بطاطا ب12 mille حبة حبة. 25 البطاطا، 25 مع تكابيلو 25، هاي لك 25. هاو الخدام، قول لهم كاش عفسه. مقلية ولا شلاضة، خاطة ولا بشرملة، إن شاء الله تولي تصحنا، قولوا آمين. امبارح درت اللاب نتكليت فريت 100%، ما صحاش زوالي. عمري 70 سنة، رجعوني ناكل les chips، هذه هي حالة الزوالية. حتى ناكلو البطاطا، خوا خوا ناكلو البطاطا، ادعيو معايا. مقلية ولا شلاضة أو جراتة ولا شملة، هيك برك تولي صحتنا، قولوا امين. والله لازم نعيش البطاطا، خافوا في كلش في البطاطا لا. واش بيكم؟ ما تبقاش تقول لي الغرقه وتباتشاك وطاحت الشتا وروح تنحيها وتبقاو تهضروا لي في ديك الهضرة، خاطر انا نعرف نتوما تنحوا البطاطا تبعثوها للسوق وتخبوا الدراهم، تعرفوا تخبوا غير الدراهم، ما تشروا لا الامكانيات لا والو، تبقاو تحصلوا وتحصلوا وتحصلوا. مقلية ولا شلاضة، غدا ولا بشربة، إن شاء الله تولي تصحنا، قولوا آمين. عيط بالمام. قلت لي هاي شنفت عليك، عطيني العزة وعطيني. برت ça y est خلاص، ها هاش هاش بعش، ها راك تقول لهم يصوروا.